معايا؟ واش بخباركم باللي السوقان ديال الطوموبيل اللي مإيكيبيا بال boîte à vitesses automatique شهوة منه مكان؟ ايه، خاصة بالنسبة للناس اللي كيضربوا اغلب طراجياتهم في وسط المدينة، وخاصة وخصوصا انه ما كاينش شي سبب اللي يقدر يخلي هاد الناس يفضلوا يسوقوا ال boîte à vitesses ال manuelle على الاوتوماتيك. وهاد الحالات بالضبط اخوتي وفي اغلبهم كيكونوا مقتصرين على الرجال اللي كيبغيو يتحكموا totalement في ال comportement ديال الطوموبيل ويتكونيكطاو معاها ومع les mouvements ديالها، وهادو بالضبط كيكونوا محسوبين على واحد ال communauté اللي كتسمى بال petrolheads ولا ال gearheads ولا même ال car enthusiasts، اللي كيسوقوا ماشي غير باش يوصلوا من النقطة A الى النقطة B، لا بل السوقان بالنسبة لهم فرصة ومناسبة باش يحيدوا stress ويفرقعوا به الدوبامين والادرينالين، ماشي بحال الدريات اللي في الغالب ما كيسوقوش لهاد التفاصيل وعندهم هادشي زايد نقص، والطوموبيل بالنسبة لهم غير وسيلة ديال التنقل اللي sécurisée وكتبعدهم من الزلايليه والمتحرشين والقيل والقال. من غير هذا ال plan واللي كيبان ليا logique واللي كيبين باللي ال boîte à vitesses automatique صالحه ليهم بنسبة 100% على ال manuelle، كاينش لا بلانات، ومنهم الطريقة ديال لباسهم، les talons اللي كيلبسوا في رجليهم، وقوه السيكان وال bagage اللي كيهزوه معاهم، و même حتى ال manque de connaissances اللي كيكونوا عند الاغلبية ديال العيالات، خاصة وفيما يخص la mécanique وال fonctionnement ديال ال boîte à vitesses و l'embrayage وزيد وزيد. من غير هذا الجهل اللي كيكون عند اغلب العيالات ب la mécanique، كاين اخوتي جانب اخر اللي غافلينه ولا كيتغافلوا عليه، واللي هي la morphologie و la masse musculaire squelettique ديالهم مقارنة بطبيعة الحال مع الرجال. وهذا الشيء اخوتي راه مثبت علميا، بحيث la force maximale ديال الرجال كتكون في الغالب زايدة ما بين 30 حتى ل 75% مقارنة مع النساء. وبلا ما نساو بطبيعة الحال المشكل ديال ال coordination، بحيث كتلقى اغلب العيالات ما حيلتهم شعرهم ولا لظفارهم ولا الميك اب اللي في وجههم، ومنين كتزيد عليهم هاد ال trois ديال les pédales وال manipulation ديال ال boîte à vitesses فراه لا حول ولا قوة. ايوا راه اخوتي بسبب هاد ال plan علاش كتلقاو الاغلبية اللي كتسكت ليهم الطوموبيل في l'embouteillage ولا في الطلاعي غتلقاوهم عيالات. اما اللي كنتعجب ليه انا اخوتي هما مالين الطاكسيات الصغار واللي 99% منهم عندهم طوموبيل بال boîte à vitesses manuelle، علاش الله اعلم، واللي هما كيتعتبروا اكثر فئة خاصها تستعمل الاوتوماتيك. وتصور معايا انت ان النهار وما طال وانت خدام كدوز في ال première وال deuxième وال troisième، ماشي غير نهار ولا جوج بل 10 و20 و30 عام. وهذا الشيء بالضبط اخوتي عنده تاثير خطير على الصحة، بحيث في الغالب الا سولتو اي شيفور ديال الطاكسي غتلقاوه يا اما كيعاني من الالم ديال اسفل الظهر ولا الورك والركبة والشوفيه، وهذا الشيء بالضبط كيكون جاي بسبب ال déséquilibre musculaire اللي كيطرا، بحيث في السوقان ديال ال manuelle اليد اليمنى والرجل اليسرى كيديروا خدمة اكثر ومضاعفه مقارنة مع اليد اليسرى والرجل اليمنية، الشيء اللي بطبيعة حاله مع الوقت كيخربق l'alignement ديال le corps وزيد وزيد من المشاكل الصحية. plan اخر اخوتي اللي يمكن غافلين عليه هاد الناس اللي اغلب طراجياتهم كيكونوا في وسط المدينة وكيشريو ال boîte à vitesses ال manuelle بحجة انها fiable وال coût de maintenance ديالها رخيصة مقارنة مع الاوتوماتيك، فراكم غالطين اخوتي، بحيث ال manuelle كيكون fiable و durable في حاله وحده واللي هي الا كنتو كتشدوا به الطريق طويلة، بحيث مع زيدوا وقفوا l'embrayage و les feux rouges كونوا متاكدين ان les tiges ديال levier de vitesse و les pignons وال fourchette وال kit و l'émetteur و récepteur d'embrayage ما غيطولوش عندكم، وخاصة الا كنتم مولفين على ال plan ديال ال ride and clutch واللي بيه ال conducteur في عوض ما يونجاجي l'embrayage ويفريني في العقبة كيبدا يلعب بال pédale d'accélération de l'embrayage. وماشي غير هادشي بل في ال première وال deuxième rapport اخوتي ال détérioration و l'usure ديال الكلاش كتضاعف اضعافا مضاعفه مقارنة مع ال troisième وال quatrième وهلم ما جرى. ايوا راه داكشي علاش اخوتي الا كنتو من هاد الناس وبغيتو تحاولوا على صحتكم وصحة اعضائكم ما عليكم غير بالاوتوماتيك اللي غادي تسهل عليكم الحياة وغتعدم لكم شي حاجة سميتها stress والمعاناة، خاصة الا كنتو يلاه شادين ال permis وكبار في السن ولا عيالات، بحيث بغى بسيطة منكم بحال مثلا دوزوا ال première في بلاصة ال troisième ولا ال deuxième في بلاصة ال quatrième، تقدروا تاوفر سبيدي وتفرقعوا الموتور وتخرجوا على les joints homocinétiques والسنان ديال ال transmission، وفي اكفى السيناريو يقدر يوقع لكم هما يتبلوكاو لكم الرويد وتكليسي بكم الطوموبيل.